بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة ان شاء الله هننضف الفسيخ بطريقة سهلة وهنخليه بطريقة برضو سهلة. الفسيخ والرنجة. بصوا خليكم متابعين كده معايا. الاول جبنا السمكاية كده وبنفتح البطن بتاع السمكاية كده، وبنطلع كل الموجود جوه السمك كده، بننضفه كده واحدة بواحدة كده اهو. بنطلع كل اللي في بطن السمكة كده، بننضفه بسكينة بمقص زي ما انتم شايفين كده، بأي حاجة كده بننزل كل اللي في بطن السمكة اهو. هو انا بعد ما بنضف بطن السمكة كده انا بغسل مكانها اصلا بشوية مية كده، بشطف مكان الحاجات اللي انا طلعتها كده شوية. مش هيقلل من تخليلها ولا اي حاجة خالص يعني، ولا من ملوحتها. بصوا انا فتحت السمكة كده ورحت شايلة الشوك اللي في قلب السمكية كده، اهو العمود بتاع الشوك اللي في قلب السمكة كده، بروح شايلاه وبالمعلقة كده بروح مطلع كل اللي في السمكة اهو. شايفين؟ هو ده بيكون افضل من ان انا هعمل ده واعمل ده، من ان انا افتحها واسيبها كده يعني مفتوحة زي ما هي كده. هو الافضل ان انا اخليها، وكل واحد برضو ومزاجه برضو، بس بتكون سهلة يعني، بيكون سهل في الاكل يعني. وتنضفي ان كان فيه شوك ولا فيه اي حاجة بتنضفيه برضو انتي اهو. بصوا شايفين اهو، خلينا طلعنا كل اللحم اللي فيها، مفيش غير الجلدة بس اهي. سهلة جدا، ودي افضل طريقة على فكرة اهو. شايفين اهو، بقول لكم ان بصوا مفيش غير الجلدة بس اهي، طلع لنا كل اللحم اللي في قلب السمكة اهو. بصوا دي الرنجة اهي. احنا كنا دخلناها الفرن، بس انا يعني انا افضلها ان انا اعملها على البوتاجاز، على عين البوتاجاز كده على النار كده اهي. وكان فيها بطاريخ اللي هي البيضة ما شاء الله، انا بحبها جدا الناعمة دي، البيضة الناعمة دي اهي. بسم الله ما شاء الله. وخلصنا نضفنا كده الرنجة وخلصناها واهو ده الفسيخ اللي قدامنا اهو، بنعصر عليه الليمون اهو. الليمون ده اللي انا كنت شايلاه في الفريزر، اللي وريته لكم كذا مره. انا بشيله اخضر بيقعد بنفس الطعم وبيبقى كله ميه اهي. ودي انا كنت عامله سمكايه الفسيخ، فسايباها زي ما هي كده عشان اللي عايز كده يعمل واللي عايز كده يعمل. وبعصر برضو عليها ليمون اهو يا حبايبي. ودي كانت الرنجة برضو اهو. بنعصر على كل الحاجة اللي موجودة معانا الليمون الاول، وبعد كده بنكمل اهو. بصوا انا عصرت عليها الليمون اهو. وبعد كده بنروح جايبين الطحينة، والطحينة بتبقى حلوة جدا على الرنجة، بتخلي طعم الرنجة حلو جدا اهو. اي بفك شوية الطحينة بس بحبة مية صغيرين كده، مش هيضر الرنجة في حاجة يعني اهو، عشان يبقى القوام بتاعها طري كده. بقلب كده اهو. سهل جدا اهو. قلبناها كده واحدة واحدة، وهي قاعدة اقطعها زي ما هي، بحط عليها شوية زيت الرنجة اهو. خلاص كده خلصت اهي.
الفسيخ انا عشان ما ظهرش في التصوير انا عصرت، انا حطيت عليه حبة خل وكمون على فكرة. هي دي طريقتنا يعني، اللي مش عايز يحط ما يحطش، بس هو الخل حلو جدا على فكرة في الحاجات الموالح اللي زي كده. اهو اي كمية الفسيخ اهي هنغرفها كده اهو. هنحط كده في الاطباق، نقدم في الاطباق كده. نزلنا الاول الرنجة كده اهي. الرنجة كانت حلوة جدا، والبطارخ بتاعتها كانت من اللي هي الناعمة، فكانت حلوة جدا، بحبها خالص الناعمة دي اهي. وادي الفسيخ اهو. اهو بنوزعه كده في الاطباق. على فكرة حبايبي يعني انت لما تيجي تعملي تعملي الفسيخ، اعمليه من بدري شوية، عشان الليمون والتتبيلة اللي انت بتحطها فيه تاخد فيه، يبقى طعمه احلى. يعني انت اعمليها من بدري قبل الاكل بساعتين كده، بيكون افضل يعني. اهو بصوا. وده فلفل، ده كان بارد الفلفل ده اصلا. هنحطه كده على وش الرنجة والفسيخ، ومش في كل الاطباق لان مش كل عاوز يعني من الفلفل ده اهو، رغم ان هو كان بارد يعني. اهو يا حبايبي. والبصل اللي كنا مقطعينه حاطينه في ملح وليمون والملوحة. حطوا بقى لايك وسبسكرايب. يلا سلام عليكم.